السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده جايلكم فيديو سهل وبسيط، يا رب ينول اعجابكم. بس قبل ما ندخل على الفيديو هنصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. زي ما انتوا عارفين وزي ما انا قايله لكم، اول ما ندخل المطبخ بتاعنا كده بنفطر، وبعد كده بنغسل مواعين الفطار بتاعتنا. طبعا انتوا عارفين النهارده السبت والاولاد قاعدين من المدرسه، بعمل لهم فطار كده. اول حاجه بعملها بيفطروا واغسل مواعين الفطار ونجهز حاجة الغدا بتاعتنا مع بعض. وهقول لكم النهارده هنطبخ أكلة حلوة واقتصادية وفي نفس الوقت ما بتاخدش معاك وقت في المطبخ وطعمها جميل جدا. صلى على الرسول يا حبايبي عليه أفضل الصلاة والسلام. انت حاطة ايه في الحوض؟ حاطة بطاطس. البطاطس جديدة وجاية كلتها طينة، ما اقولكوش. قلت والله اللي رمياكي في قلب الحوض هغسل المواعين وكل حاجة لغاية ما تبوشي. ما انا عايزة ابوشها كلتها طينة، يعني شفتوها؟ ادي اهي. بصن واقلبها وسايباها تحت الحنفية. شوفوا عاملة ازاي فيها كتل طين. طبعا هنغسلها غسيل حلو، هخليها لكم الوقت فل. شفتوا بقى برطمان المخلل اللفت بتاعنا خلص. عايزين نجيب لفت يا جدعان، عايزين نجيب لفت. كان طعمه جميل وكان من بصوا تحفة. هنغسل البرطمان غسيل حلو، لازم أن تغسليه غسيل حلو وبعد كده بتحطيه في الشمس يتعقم عندك. بص انا عندي شباك المطبخ بقى فيه الشمس، فانا بغسله غسيل حلو كده وبكفيه يومين في الشمس كده في الشباك، وبضيره وبخليه زي الفل عشان ما يبقاش ريحته مخلل من اللي فات ويبوظ لي المخلل بتاعي. برطمان الليفت دايما حداي فيه الليفت بس، ما تحديش فيه حاجة تانية. لو حدقت في برطمان الليفت حاجة غيره وجت تحدي ليفت تاني، الليفت تبوظ منك سبحان الله، لان الليفت حساس قوي. فخلي برطمان الليفت للليفت. ده انا قلتهولكوا قبل كده في فيديو الزيتون، واللي ما شافش فيديو الزيتون يروح يجيبه كده ويتفرج عليه. حط اللايك يا عسل انت وهي، وكملي معايا الفيديو للاخر علشان تعملي غدا جميل لاولادك زي اللي انا عملته النهارده. ما احنا بص بقى هندلعهم يوم وننشفها يوم، ما انت محتارين والله كل يوم نطبخ ايه. سؤال رخم، سؤال رخم قوي. كل يوم تقولي اطبخ ايه، اعمل ايه، طب الميزانية هتروح الجاني وتيجي ازاي؟ ظبطي نفسك بقى، يوم كده ويوم كده وعديه. شوفوا البرطمان اغسليه غسيل فلة كده. لازم انت تشطفيه حلو مرة واتنين وتلاتة لما تتأكدي ان هو نضف معاك. نضف كده زي اكنك رجعتك دي، لا في بقعة ولا في حاجة من دي ولا في ريحة. وبعد كده اللي هيحوشلك الريحة منه ونضفهولك وعقمهولك هي الشمس. شوفوا كده حتة شمس وحط البرطمان فيها واكفيه كده، وبعد كده وقفيه والشمس تدخل في قلبه. فاهمين ازاي؟ تتسلط في قلبه يوم كده ولا حاجة، وبعد كده تشيليه وبتعينيه لما تخليلي فيه تاني. شوفوا انا رفعته كده في الشباك على فكرة، والشمس عليه طبيعي باينة، يعني هي واضحة ان الشمس عليه. تعالوا بقى نغسل البطاطس بتاعتنا دي ونليفها ونخليها حلوة. لسه معايا بس ايه، يعني طبق وعيه كده كان فيها لبن ومعلقة هغسلهم الاول. هفصل معاكم لما اغسلهم، وبعد كده اغسل البطاطس بتاعتي دي لما اخليها بصوا زي الفل. لازم اخليها فل كده، ادعكاها خالص نضفاها خالص. تم تريحي قلبك وتقشريها. انا ما بحبش بصراحة اسلقها ب... من غير ما يعني لازما بقشرها. بحس ان هي احسن، يعني اما بسلقها من غير قشرها بحس ان هي مجلده كده، وتيجي تحمريها ما بتحمرش كده وتاخد لون حلو، لا. انما بقشرها سبحان الله تسلقيها وتنظميها وتقشريها تحس ان هي احسن، يعني بتحس ان هي احسن. شوفوا بقى لازم تنضفيها على فكره. انا مش هغسلها كده وبس، ده انا هغسلها كمان مره واتنين وتلاته. فصلت معاكم، خلصت بقيه المواعين بتاعتي وجبت الحله بقى بتاع البطاطس. شوفوا بقى شكلها عامل ازاي، فرق كبير. مش يا ولاد جاني بتاع للغطا؟ شوفوا، يعني الشحات له نص الدنيا. قعدت انادي ولا اللي عنده كر الغطا يجيبها يا رجاله. جاتني والله، والله جاتني، ربنا يبارك فيها اللي جابتها لي و... والله اصلا مستخسره الحله وتيجي تعملي فيها الغطا يضايقك. فبصراحه قعدت اقول اللي عنده واحده يجيبها، اللي عنده واحده يجيبها. فسبحان الله هي لقيتها عندها وملهاش لازمه وجابتها لي. فيعني عادي الامور بتمشي، هي ما لهاش لازمه عندها بتنفعنا ان ربنا يبارك لنا فيها اللي جابتها. وعلى فكره والله واحده حبيبه قلبي كانت قايله لي انا هفتح الطقم بتاعي وهعد الاكر، واللي لقيت
ولقيت واحدة زيادة هاجيبها لك، الله يبارك لكم يا رب. بصي بقى يا حبيبتي، لو هتسمعي الفيديو ما تدوريش وتتعبي نفسك، جاتني واحدة اهي والله جديدة، وبتقولك انا كنت راميها في الدرج من هنا لهنا، والاخر لما لقيتك بتقولي قلت والله لا بعت اجيبها لها. وبالفعل جاتني وجددت الغطا معايا والحلة معايا. الحلة حلوة ونضيفة، مستخسرة كل ابيعها تبركنها. طب يا رب اجيب لها اكرة منين؟ في واحدة قالت لي بتبيعوا فرداني، ما كنتش اعرف المعلومة دي. شوف سمك البطاطساية خلي بالك. قلت بتتباعوا فرداني، طب قالت لي ايوه اسألي، وبيتباعوا في بتاع الادوات المنزلية اسأليه عنده. فانا كنت لسه ناوية لما اروح عند بتاع الادوات المنزلية اسأل والله واجيب واحدة، لان انا مستخسرة الحلة جديدة وحلوة وخسار هرميها على شقوبات استبعدها. في كل ما اجي اطبخ اقول لها لا انت بتضايقيني وبتلدعيني، لا خليكي. فسبحان الله ربنا بحله. جات لنا الأوكرا بتاع الغطا وظبطنا الغطا بتاعنا وبقى زي الفل. تعالوا بقى نغسل البطاطس تاني وتالت ونعركها. شوفوا تحت مية كده ايه، وظبطي كده البطاطس بتاعتك عشان خاطر تبقى نضيفة معاك. انا بقطعها كده اهو، وفي نفس الوقت بغسلها برضو، بقطعها وبغسلها في نفس الوقت. تعالوا بقى ايه نقطع بطاطسنا كلتها، وبعد كده نرجع نوريكم احنا هنعمل ايه. بتتدحرج بقى وبتشقلب ما يوقف على الغطا. الغطا الصلح يا جدعان، الصلح، حطوا لايك حطوا لايك يا حبايبي. غطا الحلة بقى عسل. تعالوا بقى بصوا، ما انا اخلص البطاطس بتاعتي دي بعد التقطيع الجميل ده، وهنروح نعملها بطريقة سهلة وبسيطة. دلعناهم امبارح عملنا لهم محشي وعملنا لهم فراخ، النهاردة ياكلوا بطاطس مقلية ولا ايه؟ يوم كده ويوم كده عشان الايام تمشي. حطينا كده البطاطس بتاعتنا على البوتاجاز، وهنضيف حبة كركم كده صغيرين حلوين بتديلها لون حلو وطعم حلو، وهنضيف كزبرة وكمون وشطة، وهندق شوية راس توم حلوة بقشرها كده، تغسلها وتدقيها وتضيفيها. الله على ريحتها وجمالها، والله يا ولاد جميلة جدا وريحتها وطعمها تحفة. اهو احنا بنحبها بصراحة، بتبقى حلوة. تعملها جنب كشري عدس بتمشي، بتعملها لوحدها مع رز حباية وحباية زي اللي هندلعه ونعمله الوقت بيمشي. بتعملها والله تحفة في جميع الأحوال حلو. صلى على الرسول يا حبايبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ودقيت الهون دقيت التوم في الهون وضفته زي ما انتوا شايفين. أهم حاجة تغسلي التوم بتاعك ودقاه بقشره بالله. وبعدين وانت بتدقيه، طب بضايقني وما بعرفش احط رشة ملح بسيطة، وانت هتلاقي اتهمك تحت ايدك مش هيحمل حاجة. خلاص يا بنات يا حلوين، ضيف الملح بقى بتاعك، وسيب البطاطس بتاعتك تاخد وتدي بشكل ودي لغاية ما تتسلق وتبقى معاك زي العسل. طب هعمل ايه دلوقتي؟ هنغسل الرز بتاعنا ونجهزه. بصي عشان تحس ان انت مرتاحة نفسيا في مطبخك، روقي رخامتك اول حاجة عشان تقدري تطبخي. الله على الغطا عاجبني شكله كده. حطوا لايك للغطا يا ولاد، حطوا اللايك. الله اهو، يا سلام على الروايح الجامدة. اي حاجه في الشتا ده حلو، اي حاجه. شفتوا عملت فيا الا ما كشفت الغطا ونزلت ميه عادي. يلا ضفنا حبه زيت، وتعالوا ايه نقلب شويه الرز الحلوين دول لما نخلوهم لونهم جميل كده زي الشعريه. وهتبقى معايا حبه رز حبايه وحبايه تحفه. بصراحه الرز الحبايه والحبايه تقدري تعمليه جنب كام اكله. جنب سمك بيمشي، جنب فراخ مشويه والله بيمشي، جنب البطاطس المقلية اللي احنا هنعملها دي بيمشي. بصي هو في جميع العناصر حلو، احنا بنحبه، اولادي بيحبوه بصراحة كده. يعني انا بحب اعمل الرز ده بحباية وحباية دي كتير، حلوة قوي. طبخة والله لو طبخة حاجة شوربة بيمشي وبيبقى زي الفل. البطاطس بتاعتي خلاص قربت تستوي، هنسيبها كمان شوية. وبعد كده هقلب الرز بتاعي لغاية ما ياخد لون. طبعا انتوا مش هتفضلوا معايا لغاية ما لونه، يعني بصوا انا هفصل الكاميرا وبعد كده اوريهولكم لما يبدأ ياخد معايا لون. لا اله الا الله، صلى على الرسول يا ولاد عليه افضل الصلاة والسلام. البطاطس بتاعتي كده استوت، انا كده بطاطس استوت وبقت زي الفل. صف المية من عليها، وعندك صينية حلوة كده فردها عليها عشان ايه ما تتكسرش مني. على فكرة انا هقليها لوحدي يا ولاد علشان خاطر ايه الفيديو يطول معاكم اوي.
هاقلي أنا البطاطس مع نفسي كده، طبعًا أنتِ هتعرفي تقليها يعني يا دوب بس أفضّي المَيّة من عليها، وبعد كده أسيبها تبرد شوية وأقشّرها وأقليها. تعالوا بقى إيه نقلّب الرز في الرز كده ندّي له صدمة، ونخلّيه إيه يعني بُصّوا يشكشك شكشكة. أنا دلوقتي حكمِك كنت خبطت الstand وما اعرفش إن هو يتلوح اللوحة دي، بس واضح أنا باعمل إيه. أنا خبطته وأنا باجيب المصفى بالرز على فكرة. صلّي على الرسول يا حبايبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وحُط اللايك يا عسل. ضيف اللايك يا جميل أنت وهو، وحُط الكومنت الحلو. فين الكومنت يا ولاد؟ فين التشجيع طيب؟ بُصّي أهو، شوّحي رُزِّك لغاية ما تلاقيه إيه، بيخرفش، سامعة صوت طشطشة. بُصّي أي حاجة كده. تعالي بقى إيه، حُطّي له الملح باحُط له رشة قرفة. ده أنا ما باحبش القرفة ما تضيفيهاش، استبعديها. بتحبي أي نكهة تانية ضيفيها، ما بتحبيش خالص حُطّي له ملح وبس. هو في تلك الأحوال حلو. يعني بُصّي هو حلو برضه. تحطّي قرفة ما تحطّيش حلو، بس أنا باحب فيه نكهة القرفة. باحس طعمه كده حاجة غير حلو، طعمه حلو. وعلى فكرة مش بتحسي بطعم القرفة لأ، هو بتدّي له taste حلو خلاص. في حاجات كده أمّا تدخّلي لها حاجة مميزة بتحسّها إن هي حلوة، غيّرت طعمها. تعالوا نضيف مَيّة الرز بتاعتنا، ونسيب الرز بتاعنا يعيش حياته على البوتاجاز. وفي الوقت ده أنا هاروح أقعد أقشّر البطاطس وأقليها وأنظّمها وأخلّيها زي الفل. عايزة بقى تعملي شوية سلطة، خضارِك، مخلّلِك، بُصّي اللي تعمليه، تسلقي بيض، كل حاجة تمشي جنب الأكلة دي. دلّعي بقى ولادِك زي ما أنتِ حابة. والله حتّة أكلة تحفة، تحفة. أنا عن نفسي باحب الأكلات دي عن والله اللحوم بصراحة يعني. أهو، يا سلام على الروايح الجامدة والرز المفلفل الفُل. آآ لأ أنا عايزاكِ تورّوا لي من تحت خالص. أيوه، أيوه، أيوه كده. جمّدي قلبِك وارفعي وورّيهم الجمال. أيوه، هو ده. يعني قاع الحلة زي وشّها بالضبط. ما بنرميش منّه رُزّاية واحدة. خسارة الرز يعني رخيص، ده الكيلو بالشيء الفلاني. تعالوا بصوا بقى، أحلى رز تاكليه وتدعي لي. بسم الله ما شاء الله زي العسل. واللي وصل معايا لحد كده ما ينساش في اللايك والشير وفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من مطبخ فتحية فايد. نفذوا الرز ونفذوا البطاطس المقلية، واعملي أحلى سلطة لولادك وأحلى غدا تاكليه من مطبخ فتحية فايد. أتمنى اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بترككم في رعاية الله. ما تنسوش الاشتراك في القناة. بحبكم في الله.